ازيكم عاملين ايه؟ ومعاكم عبد الرحمن هشام. والنهارده هنتكلم على الفليب 6 من سامسونج. برضو لسه ما حسنوش حاجات كتير فيه، لكن خلينا نتكلم ان هو اخد نفس الترند خلاص، نفس الفولد، نفس السامسونج الاس، نفس كل حاجه. الحواف الشيب بتاعته نفس برضو الايه، كل اللي نازل في سامسونج كله الشيب بتاعه، اللي هو الحافه المستقيمه دي، ما فيهاش كيرف، ما فيهاش مش عارف ايه. الفليب 6 من بعد 3 بدأ ان الشاشة بتاعته بره تكبر اكتر، فده كان يعني مخلينا ده احسن ده. لان ال 3 لما كان معايا، لو انتوا فاكرين الفيديو من سنتين ثلاثة لما كان معايا، كانت الشاشة صغيرة، الفانكشناليتي بتاعتها ما فيش كتير، فما كانش يعني حلو بشكل. الفليب 4 5 6 الشاشه بتاعته اكبر، في فانكشناليتي اكتر، ممكن تعمل فيه حاجات، ممكن تستخدمه كتليفون تاني، شاشه صغيره احسن بكتير جدا من اول وتاني وتالت اصدار من الفليب. لكن نرجع تاني لنفس المشكله، هم لسه عندهم البطاريه 3700، كبروها ل 4000، زودوا 300 ملي امبير. ريفيورز عاملين حوار كبير جدا ان ال 300 ملي امبير ده هو اللي هينقل التليفون نقله. لا يا جماعه، 300 ملي امبير ممكن يقعدك ساعه زياده بس. هو كان بيقعد 3 4 ساعات، يقعد 4 5 ساعات، بسيطه يعني. الجهاز حرفيا لو انت بتستخدمه، لو انت مستخدم للجهاز، فهو مش هيسعفك. ده ممكن تجيب جهاز تالت. يعني انت لو النهارده بتفكر في السامسونج، ممكن تجيب ايه الجهاز الاول؟ الاس 24 بلس او الترا، مش مشكله يعني، او الاس 24 عادي. لو عايز تجيب الفولد، لا خليه جهاز تاني من بعد الاس 24. لو عايز تجيب الفليب، لا خليه جهاز تالت، ده يلحق اللي يلحق الفولد. واصل لكم؟ الجهاز بيجي بالوان كويسه، غريبه، جديده، ترندي، شبابي، الكلام ده كله. حسنوا الكاميرا فيه نسبيا. الناس الريفيورز عايزين يوجهوكوا ان ده بقى فلاج شيب، روح له اشتريه. هو مش كده، هو لسه التقنيه بتاعته، خد بالك، عشان سامسونج بتتعلم من اللي حصل في الاس 4. لو فاكرين الاس 4 اول ما نزل كان فيه كل حاجه، كل حاجه، تعمل كده ينور، تعمل كده يضلم، تبص له مش عارف يقول لك ايه كان فيه كل حاجه. الاس 5 لما نزل شالوا منه كل حاجه. انا فاكر كان معاه الاس 5، شال منه كل حاجه. ليه؟ قال لك في فعلا ناس مش قادره تستوعب التقدم. كانوا بيتريقوا مثلا على ابل ان هي لسه بتعمل مش عارف ايه. النهارده ابل كل ميزه بتنزلها المستخدم بيستخدمها. هم لما نزلوه في الاس 4، ومن بعد كده الاس 8 ومش عارف ايه، بداوا لا لسه في حاجات العقل بتاع الانسان مش قادر يستخدمه، واللي هيستخدمه واحد او اتنين، 10%، 20%. لسه عندك 80% مش فاهمين انت بتتكلم عن ايه. وممكن يكونوا جايبينه علشان هم عايزين يغيروا جهازه اللي بقاله 5 سنين. النهارده انت بتنزل حاجات كتير جدا جدا جدا، الناس لسه بتستكشفها. انت ممكن، انا راهنك لو جبت الاس 4 النهارده هتلاقي فيه امكانيات مش موجوده في الاجهزه بتاعت الايام دي. نصيحه للجهاز، لو حد بيفكر ان هو يشتريه، فعلا ممكن تخليه الجهاز التالت. ده مش كذبه، انت يعني جهاز تالت، جهاز تاني، مش جهاز اساسي اطلاقا، جهاز شكل، جهاز تنزل ترميه على الترابيزه كده، اللي هو بص انا جبت ايه. لكن مش جهازك الاساسي اطلاقا. ما تحاولش تتعامل معاه ان هو جهاز عادي، لا ده جهاز سبيشال، له معامله خاصه. تتكلم فيه، بتتفرج على صور، تصور كده صورتين لازم في اضاءه كويسه، يعني تعمل مكالمات، مش عارف ايه، حاجات اللي هي التاتش قوي، يعني اللي هو تليفون حريمي من الاخر، مش تليفون اللي هو محتاج معامله، من مفيش جيمز، مفيش، لا يعني الجهاز بتحطه على جنب كده وتشحنه وتعامله باحترام. يعني الجهاز انت جايبه علشان يربيك، مش انت اللي تربيه من الاخر. بس كان معاكم عبد الرحمن هشام، ريفيو جديد من ريفيوهات التليفونات، وخلينا نشوف الترند الفترة الجاية. المفروض من النهاردة كذا شهر قدام هيظهر تليفونات كتيرة. ان شاء الله ربنا يقدرني ان انا اعمل لكم ريفيوهات ليها كلها. اشوفكم في حلقة جديدة ان شاء الله.